الثلوج راح تلعب هذه المباراة. ترقب كبير لما سيحدث هنا وكيف سيكون شكل الأداء في الملعب في ظل هذه الظروف المصاحبة وهذه الثلوج التي تتساقط والأجواء الباردة. الصورة مبهرة حقيقة. هناك شعور عام بأن هذه المباراة راح تكون كبيرة وممتعة جدا. هذه مباراة من العيار الثقيل. نؤكد للمشاهدين أنه لم يفوتهم الكثير لأن المباراة بدأت للتو. برشلونة في مواجهة باريس سان جيرمان. كرة عرضية الجانب الآخر من الملعب. انطلاقة كانت جريئة لكن في نهاية التحدي تفوق الدفاع، كسب الرهان على حساب الهجوم. يا سلام على التمريرة. وارن زاير إمري. لا يوجد شيء مثير في الملعب اليوم، حذر كبير، خوف من التقدم، لذلك لم نشاهد أي تسديد على المرمى. ليفاندوفسكي. يا سلام على ليفاندوفسكي. يا لها من لقطة، يا له من هدف خرافي. لعبة جميلة جدا، مهارة عالية، تنفيذ أجمل، نهاية غير عادية. رغم الرقابة كان ينجح في التسجيل بكل هدوء، لا يمكن إيقافه بسهولة. كيف فعل هؤلاء رغم تواجد الدفاع لكنه عرف كيف يتعامل معه ويضع الكرة في الشباك بدون مشكلة. والآن جاء الهدف الأول في المباراة. تقدم جاء في لحظات مهمة جدا من عمر المباراة. التركيز الآن ضروري حتى لا يرتكب الفريق أي خطأ. يجب أن يسدد هنا. تلعب، شوف الالتقاء، أروع. حارس يتألق مثل الأسد اللي ينجح في الدفاع عن عرينة. ديمبلي يعترف هنا بروعة هذا الإنقاذ، روح رياضية جميلة في الحقيقة. الركنية ضاعت والآن نشوف فرصة مضادة. تحول سريع في الملعب. يا لها من مراوغة. لامين يامال. قطع مسافة كبيرة جدا بالكرة لوحده، مجهود غير عادي ونجم بإمكانيات هائلة. على الرغم من ضياع الفرصة لكن يقدر جدا هذا المجهود. كوندي. هنا التسديد. ينجح في تشتيت وإبعاد الكرة. تصويبة على المرمى. لا تشكل أي خطورة على المرمى. أكيد كان يتخيل شكلا مختلفا لهذه الكرة، لكن بالتأكيد الثقة موجودة ومطلوبة في مثل هذه المواقف. لم يكن من الممكن التغلب عليه بهذه الخدعة. لامين يامال. تروح الآن جميلة خلف الدفاع. بيتشي كفاراتسخيليا يتدخل ويقطع الكرة. ديونغ قام بالمطلوب منه هنا، أوقف هجمة كانت واعدة قبل أن تشكل خطر على مرمى فريقه. يلا جول. يا إلهي، كرة في المرمى، لينا جول. يا عيني على اللقطة، على الإبداع، على المتعة، على روعة هذا الهدف. والهدف يأتي، هدف جديد يوضح الفارق في الأداء. يا جماعة الكرة اللي يلعبها تدرس، أي إمكانيات، أي مهارات، أي حرفية عالية، أي ثقة، أي أداء، أي شخصية، كل هذا فعله بطريقة تجعلنا بصراحة نعجب بهذا الأداء وهذا المستوى العالي. مرة أخرى يسجل. الحكم ينهي شوط المباراة الأول. الكرة الممتعة اللي يقدمونها في مباراة اليوم، الأداء السلس الممتع والأهداف والسيطرة وكل شيء. يحتاجون أيضا ربما إلى مزيد من التركيز لتكون أهداف أكثر في الشوط الثاني. برشلونة يدخل الاستراحة بتقدم مريح 2-0.
تستأنف المباراة مع انطلاقة الشوط الثاني. البينية رائعة تمر، تدخل رائع قبل الوصول إلى المرمى. برشلونة وإمكانية الهجمة المرتدة. تغيير اتجاه اللاعب على اليمين، ضغط كبير يساعد في استعادة الكرة. بيشياك فاراسخيليا، عثمان ديمبلي، تغيير الملعب ناحية اليمين. بهدفين في الشوط الأول تبقى النتيجة على حالها في بداية الفترة الثانية من المباراة. أعتقد أنه مهم جدا التركيز في الشوط الثاني، لأن استقبال هدف واحد من شأنه أن يربك الحسابات من جديد. نونو مينديز، قتلت الهجمة قبل أن تبدأ. لامين يامال، لامين يامال في كرة ممتازة على الجهة اليمنى، تحكم غير عادي بالكرة. برشلونة يستعيد الكرة بسرعة، تمريرة بدون عنوان. هذه رمية تماس. Substitutions taking place. أليخاندرو بالدي يحاول اختراق الدفاع بالتمرير، يلعب العرضية، يخلص الكرة عن مناطق الخطر. فيتينها، ديمبلي، كرة تلعب على اليمين. ديمبلي، نقل الكرة إلى الأمام، فرصة خطيرة جدا، تمريرة جميلة. هذه فرصة جول، أي فرصة ضاعت هنا. برشلونة متقدم بفارق هدفين ويقترب من تحقيق الفوز هنا. آخر شيء ممكن يتمناه الفريق الآن هو أن يستقبل هدف، لأنه راح يشعل المباراة من جديد في هذا الوقت. من الضروري التركيز في هذا التوقيت. فيتينها، فابيان رويس، اليوم الأداء الدفاع غير عادي، مباراة كبيرة تحسب للمدافعين. خطيرة، تسديد، انتهت المباراة. برشلونة فعلها، حقق فوزا عظيما اليوم، فعلوا كل ما يمكن لتحقيق الفوز. جمهورهم اليوم عليه أن يحتفل حتى الصباح. ليفاندوفسكي اختير رجل المباراة ويستحق هذه الجائزة في رأيي. الفريق كان عازما على تحقيق الانتصار اليوم مهما كان الثمن.